السلام عليكم، مرحبا بكم سيغ مينا كوزين استيسي ديكو. ان شاء الله تكونوا كامل بخير اي اون بون سونتي. اليوم جيتكم بلا روسيت تاع لا تارت لا كونفيتور ولا لا تارت دو لينزر تورت. هي مستوحاة من هاد لا تارت هادية اوتريشيان. هما لوريجين يديروها ب لا كونفيتور دي فرامبواز، وفي لاباط تندار بالزبده اي لا بودر داموند. دونك هنا حنديروها دون فاصون تري سامبل اللي يديروها كامل لي زالجيريان. دونك عندنا كيله تاع البيض، كيله تاع السكر، كيله تاع الزيت، عندنا لا كونفيتور بيان سور، الفرينه، ساشي تاع خميره، لو زيت دو سيترون ولا زيت دورانج، لا فاني وساشي تاع الخميره. دونك هنا حطيت البيض هنا استعملت 5 حبات صغار تاع البيض، نحيت صفار واحد، قعدوا لي 4 صفار. زدت كيس تاع الزيت، لو زيست ولا فاني، ونخلطوا كلش مليح ونزيدوا لا فارين. دونك هنا لا فارين لازم لاباط تاعنا تجي مول، تجي طريه لاباط اللي نديرو بها لا باز. من بعد هاد لا طاقت هاديه كاين بليزيور فيرسيون، كاين اللي يزيدوا لاباط تاعها شويه فرينه اللي من الفوق ويرابيوها. عندها بليزيور زابيلاسيون، كل واحد كيش يعيط لها هاد الوصفه هاديه. دونك هنا حنحط لا فارين. درت 2 كيسان، انا كيلت لكم دابيتود ما نكيلش، هنا راني كيلت لكم بور فاسيليتي اللي جامي داروها باش يديروها وتجيهم سهله. دونك هنا انا جي ايتيليزي لا ميم بات و جي فورمي 3 موديل. دونك هنا يجيك ضيف 5 حبات بيض صغار ولا 4 كبار، تعمري لا طابل. دونك هنا زدت هديه سي فاكولتاتيفه كيما تحبوا. انا نحب نزيد مزهر هنايا، ديروا 2 مغارف ولا 3 تاع مزهر، ولا ما ديروش كامل، مي سا دون ان تري تري بون غو، وتجي طريه من الداخل، كروستيانت من برا وطريه من الداخل. دونك فوالا. هنا نزيد نكمل لا فارين، او ديبي درت 2 كيسان. دونك نزيد نكمل في ليطاب هاديه. بدات تقال العجينه، دونك نستعملوا مغرف كبير ولا اليد على بلاصه تاع لو فوي. فوالا. هذا الكاس الرابع. فوالا ونخلطو. دونك هنا انا استعملت لا كونفيتور دورانج تاع الدار ولا كونفيتور دو فريز اللي درتها معكم. دونك انا نوري لكم، نعطي لكم فكره، ومن بعد نتوما ديفلوبيوها على حسب واش عندكم في الدار وعلى حسب لو غو تاعكم تاني، كل واحد واش يحب ياكل. دونك هنا راني زدت نص كاس تاع فرينه وبديت نخلط غير بشويه. فوالا شوفوا، ما حش نستعملوا كامل نص كاس هذاك. دونك فوالا هنا العجينه اي طمت لي، تجيكم طريه، سي امبورطون تجي طريه باش لو غاتو تاعكم ما يجيش يابس. دونك هنا انا درت كروكي به، تقدروا ديروا بهاد العجينه سي لا ميم، ديروا بها كروكي، سواء ديروا له كاكاو، تنحوا اون بارتي ديروا لها كاكاو، ولا تخلوها هكذا تزيدوا لها شويه زبيب ولا شويه كاوكاو. هنا لو فاصوناج قلت لكم كل واحد ولو كو تاعو. دونك هنا حندير اون طارت، حندير هذيك لا طارت. فوالا. نعم نروح بشويه فرينه، قلت لكم سي امبورطون تجيكم العجينه طريه. دونك هنا نيطاليها كوم ان فون دو طارت، نطلع لي بوردور، نطلعوا الجوانب هذوما كيما لو فون دو طارت. فوالا.
دونك فوالا شوفوا. دونك هنا خديت هادوما لي مول انديفيدويل ريكتانغولير ودرت دو بياس. هادوما صغار درتهم بلا كونفيتور تاع لا فريز. دي درتها معاكم فريمون ايزون ادوري هديه تاع لا كونفيتور تاع لا فريز. هذه لا كونفيتور دورانج. دونك فوالا نيطاليها. من بعد هنا كيما حبيتو قلت لكم سوا تاخذوا هنا زدت شويه فرينه في لابول ولي زوطخ دو بول راح نخدم بهم الاشكال واحد اخرين راح تشوفوهم معايا دوكا. دونك هنا زدت شويه فرينه وايطاليتها. هنا تقدروا تزيدوا ان بو بلوس دو فارين وطرابيو كاريمون هاد لاباط فوق لو فون دو طارت هذا اللي فيه لا كونفيتور، ولا تيطاليوه هكذا وديروا اشكال تحطوهم من الفوق، ولا ديروا دي باندليت، ديروا شرائط هكذا تلووهم وتحطوهم من فوق. دونك فوالا هنا انا خيرت درت نجمات، ومع الدراري حبوا يزيدوا دي لون، دونك زدت لهم دي لون في الوسط. دونك فوالا درت لو كاليبر الكبير في الوسط، والصغار هادوما درتهم تو تور. دونك فوالا فوالا. ونزيد لو غاز دو لا بات، قلت لكم نقطع دي لون ونزيدهم في الوسط. دونك فوالا هايليك كيفاش جات قبل ما ندخلوها. طيب دونك هنا هادوك لي دو فون انديفيدوال درت لهم لا كونفيتور تاع لا فريز اللي كنت قطرتها، سنوضعهم لكم. دونك فوالا وناخد دي بوندلات تاع لاباط نلويهم، شوفوا نلويهم ونحطهم، نحط ونقطع، نعبز في لي زيكستريميتي ونقطع لاباط. شوفوا هاد لافورم هادية لي تري بيل، تقدروا ديروا بها الكبيره هادية تجي فريمون شابه. هنا انا درت لكم اشكال ديفيرونت، وانتم خيروا واش حبيتوا، ولا ديروا ان موديل كيما حبيتوا نتوما. دونك فوالا ناخذ لي دو بول هذوك اللي خليتهم. دونك انا خديت وحده زدت لها شويه زبيب. دونك هنا راح ندير ان بودان اوردينير ندهنو بشويه بلو جون دوف اللي خليته، نزيدلو شويه نيسكافيه ولا شويه كاكاو. دونك هنا هذا دوزيام اللي ما فيه والو، شوفوا. دونك هذاك اللي ما فيه والو، هذا اللي فيه زبيب. شوفوا كاش نقسمو، اللي ما فيه والو هذا اللي ما درت له والو. فوالا ونعبز مليح باش لومبرينت هذه تقعد لي. ومن بعد فيغ لا فان ندير كي طيب نسوبوديه بسكر غلاس وندير لا كونفيتور في الوسط. دونك شوفوا نعبز مليح ونطلع جناب هادوما لي كوتي ونخلي الوسط فيد. دونك هنا زدت شويه شوكولا كاكاو بلوتو، وحندهن لو بودان اللي درت فيه زبيب. معجوزو بفرشيطه ولا ان كوردون، ديروا اشكال من الفوق باش يجيكم شباب. فوالا شوفوا كاش راني ندير بالكوردون. وندخلوا كلشي يطيب 180 دوغري 180 درجه، ما يطولش، واحد 15 20 مينوت يتحمروا يجيهم
تجيهم من بين كولوراسيون دوغي. دونك هامليك نحطهم على ضربه كوم لو فور كبير، نحطهم كامل على فوا. بيان سور لي دو بوتين هادوما طابو على لافونس، هامليك شوفوا كيفاش طابو. دونك هنا نسوبودري هذاك لي درت له لو فيد من الوسط. دونك سوبودريه بسكر غلاس ونعمرو بلا كونفيتور. دونك هنا سوبودريه وهو سخون باش يشد لكم، يشد لو سكر غلاس هذا فوق لو غاتو. فوالا هنا حبيتو ديروا لا كونفيتور تاع لا فريز تجيكم encore plus beau hein. Le rouge مع le blanc c'est très beau aussi. انا كملت لابواط تاعي تاع لا كونفيتور تاع لورانج اللي قعدت لي. دونك تقدروا تزيدوا ميم ان كولورون كواك هكذا شابه. جو با ليتيليتي تزيدوا ان كولورون ارتيفيسيال. دونك فوالا شوفوا كيش يجي لو كروكي هذاك اللي فيه زبيب فريمون هايل. وهذا راح نقطعوه شوفوا كيف. دونك هنا بلا ميم بات عندنا 3 موديل ديفيرون دو غاتو. لو غو تاعهم يديفير فريمون. دونك هادية اني ديموليتها كي بردت شويه حطيتها في طبسي. سبودريت الاطراف هادوما بسكر غلاس. هادي خليتها كيما راهي هذاك. شوفوا لو بودان اللي درت لا كونفيتور وهذا الكروكي. هذوك الاشكال اللي درتهم بالكوردون شوفوا كيفاش ولاو. تجيكم جور زبغي. لا ليوبار. بون فوالا هاليك لا طارت تاعنا بعد ما قطعتها. شوفوا كيفاش تجي فريمون الي تري تري بون. لي موالوز ومن الداخل وكروستيونت على برا. لو غو تاع لا كونفيتور دورانج ما نحكي لكمش سي فريمون تري تري بون. دونك نقطع لكم هديه تاني تشوفوها من الداخل كيفاش جات. دونك هنا شوفوا هذه تجي فريمون طريه. شوفوا لو غو تاع لو سيترون فير. فوالا نقطعو هديه باش تشوفوها من الداخل. شوفوا كيفاش جات فريمون هايله. تشهي شاهدكم في الجنه ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم لا غوسيت تاعي تاع اليوم وتجربوها ودخلوا لي دي كومونتير ان بوتي لايك صافي توجور بليزير. نتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو. تهلاو بزاف في رواحتكم. سلام.